مرحبا بكم في قناة The Moroccan Crypto Show. شكرا بزاف على الزيارة ديالكم لهاد القناة هادو، وإن كنتم ديجا من المشتركين فمرحبا بكم وشكرا على الثقة ديالكم. إلا كنتو إن كنتم لم تشتركوا بعد فأطلب منكم إن شاء الله أنكم تنسكراو، تشتركوا إن شاء الله وتضعوا اللايك ديالكم على القناة، حتى إن شاء الله يوتيوب اقترحها على مستعملين آخرين ومهتمين آخرين ومتتبعين آخرين وتعمل فائدة إن شاء الله. اليوم ان شاء الله الفيديو بهذا الفيديو اللي غنعملو بارمي لي بروميير دي في هذه القناه، غادي نعملو فيديو على المنصه ديال باينانس. كيف كتشوفوا هنا جو سور لا ديجا لو سيت ديالهم. منصه باينانس غادي نشرح علاش وشنو هي المزايا ديالها وعلاش بالضبط اختاريت باينانس. اوكي، بينانس لا شك يا اخواني انه انسان ملي كيعرف يكون مهتم بهذا المجال ديال العملات المشفره الرقميه وهذه، وتيعرف اشنو هما هاد العملات وتيعرف المزايا ديالهم، الاستثمار فيهم ولا المضاربه فيهم. ولكن دائما كيبقى شيء واحد مهم بزاف كيفاش، وهو سؤال محير بزاف: اش من منصه ولا اش من طريقه اللي يمكن لي انني يكون عندي لاكسي، يعني نتمكن من الدخول لهذا السوق والولوج اليه. لذلك انا اختاريت نهضر على بينانس في الاوائل من اوائل الفيديوهات، باش ان شاء الله الانسان يكون واحد يعني تفسير المزايا ديال هذه المنصه هذه. هاد المنصه انا كنت نخدمها شخصيا، هذه دونك عندي لا كونيكسيون جو بو فير لو كونت بيرسونيل ديالي، الكونت الخاص ديالي. غادي نتكلم عن التجربه الشخصيه ديالي وعلى المزايا ديال هذه المنصه. الا لاحظنا انه في السوق راه كاينين بزاف، راه كاينين دي سونتين ديال يعني ديال المنصات اللي كاينين هما في المارشي، واللي تيعطيو هاد المنصات هادو اللي كلهم الغالبيه فيهم منصات تقريبا كداو في كل دول العالم، الا بعض الدول القليله اللي تيكون عندها الريغولاسيون ديالها، القوانين ديالها كتمنعهم. آه، غادي نشوف في هذا السيت هذا كوين جيكو، نشوف واحد القضيه مهمه هنايا، وانه علاش بالضبط انني انا مثلا اختاريت بينانس وما اختاريتش وحده اخرى، منصه اخرى. فهي في الضبط اننا نكونوا في واحد المارشي بحال هذا المارشي ديال الكريبتو موني. سي ان مارشي تري كومبلكس، مارشي بوكو فيه بوكو دو شونجمون، بوكو دو فولاتيليتي، بوكو دو ريسك، بوكو دو سبام. كاينين كتير لي سيت اللي فيهم بوكو ديال لي يعني ديال المغالطات والانفورماسيون ماشي صحيحه وداكشي. فضروري الا بغينا ننجحوا اننا نختاروا يعني المنصات الناجحه والكبيره واللي عندها المزايا ديالها. غادي نقولوا هاد المزايا كلهم. اول حاجه ملي تدخل في واحد المنصه كنتي باغا تكون مع الناجحين، فلا بد انك تكون مع منصه ناجحه، ما تكونش مع منصه باديه وما عندهاش يعني السمعه ديالها في السوق. خاص الاموال اللي غنحطوها انها تكون في الامان، وهذه مهمه بزاف. هاد المنصات كلهم كاينين في جزر البهاماس، جزر كاينين بامال في دوطخ بيي ديال الفيرجن ايلاندز، سي بلان كلهم غالبيه فيهم كانوا بزاف لاشين، هونغ كونغ، سنغافور، والان تحولوا لدول اخرى، مالطا، بهاماس، تو سي بيي لا. دونك مهم اننا عندنا ملي نحطوا الفلوس ديالنا قبل ما نتاجروا فخصنا نحافظوا على الفلوس اللي عندنا اصلا. دونك واخا نتاجروا داكشي خص يكون هذيك الفلوس اللي عندنا يكونوا في امان، وهذه مهمه، خاصيه مهمه في اي منصه غادي نختاروا. اضافه الى ذلك انه هذه المنصه خاصها تكون تمتع بصفه ديال الاحترافيه والامان الكامل والسهوله في الاستعمال، ما تكونش كومبليكي، ما يكونش فيها بزاف الحوايج اللي ماشي ساهلين. الانسان العادي ما يكونش محتاج يكون قاري الفينونس باش يفهمهم ولا يستعملهم. لون شو حاجة أخرى هو الوفرة في العرض من داك العملات، والعملات اللي هي سيريوز، ماشي العملات البيني كما دي اون بيني ستوكس، و دير لي بيني كريبتوس، اوكي، لي بيني كوينز. ف بينانس هي منصة معروفة باللو سيريو ديالها في هذا المجال هذا. ونسوى شيء آخر مهم كتير بزاف هو العمولة، يعني لي فري ملي غادي نديرو دي ترانزاكسيون شحال غادي نخلصو، ملي غادي نحطو فلوس شحال غادي نخلصو، ملي غادي نخليو الفلوس في الكونط شنو هما لي زانتيغي اللي نقدرو نربحو. دونك هادشي كله مهم بزاف.
وهادشي غادي نشوفوه ديجا ملي نكونو نهضرو على المنصة ديال باينانس. اون شوز امبورطونت اللي غنشوفوها في هاد لو سيت هذا غيكو كوين غيكو، سي ان دي سيت اللي هو معروف في هادشي ديال الكريبتو موني، انه لا مشينا نجيبو لي زيشونج لي اكسشينج يعني المنصات ديال التداول، فبينونس دائما كتكلاسا لا بروميير، سي لا بروميير اول منصه في العالم من ناحيه يعني العدد ديال الفوليوم اللي تيوقع في ديك المنصه في النهار. ونشوفوا اليوم هذه سبوت لايت، هذه تقريبا اولموست لايف، جو فيان جوست دوفرير 20 مليار، بريسك 21 مليار دو دولار دو فوليوم غير في ال 24 اور الاخرى. والمنصه الثانيه اللي تابعها يلا عندها 8 المليار. ايماجيني لا ديفيرونس، هي ابري بريسك جوج مرات ونص. اوكي، فهذه خاصيه مهمه ان بينونس علاش اشتريتها، فهي اكبر منصه في العالم، اكبر منصه اللي عندها سيوله موجوده. يعني انك بغيتي تبيع وتشري فدائما كتلقى البيع، بغيتي تشري فدائما كتلقى اللي غيبيع، ولا بغيتي تبيع فدائما غادي تلقى اللي تشري تقريبا. امور اللي هي مهمه، دونك هذه من الامور. نفسروا بان بينونس عندها دو سيت، عندها بينونس اللي هي سكون ابل يعني المنصه العالميه اللي مفتوحه كل الدول، وعندها اوسي بينونس غادي نلقاها بينونس يو اس للناس المواطنين اللي كيعيشوا في الولايات المتحده الامريكيه. دونك بينونس a été forcé par les autorités américaines باش تفتح ان ديفيزيون خاصه بالامريكيين، وهذيك الديفيزيون عندها خاصيه انها بيان كونترولي، يعني من ناحيه لو ريسك يا موان دو ريسك، ولكن كتعطي اقل العدد ديال العملات اللي كاينين فهم كيكونوا اقل. اوكي، دونك نمشيو نشوفو كيف شفنا هنايا في هذا كلاسمون ريال لايف ديال شاك. دونك هادو كلهم منصات، وكل وحدين كيتكلاساو هنايا على حساب الفوليوم ديالهم، 21 مليار، 8 المليار، 5 المليار، 4 المليار. كنشوفوا ان الفرق كبير بزاف ما بين باينانس والاخرين. واللي بير اللي كاينين في باينانس يسي 1400 بير، سا سي انورم، سا سي بون. اون بلوس انو دون 355 كوين عمله، هذه مهمه، خاصيه مهمه ما كايناش في الاخرين. كنشوفوا اقرب وحده ليها هي اوكي اكس، وهذه ستين منصه شينويه حتى هي 323. كوين بيز اللي هي عندنا 139، وهكذا دول كريبتو كنشوفوا لي بير اوسي ما كاينينش بزاف. كريبتو بوان كوم 164. هذا كوكوين هذا سنترالايزد عنده 578، هو الوحيد اللي عنده بلوس دو يعني ديال العملات من بارمي لي غار اللي هو عنده بلوس ديال العملات كو بينونس. كنقولوا بان 355 كوميم و 1400 بير، فهذا شيء كافي جدا اننا نديروا لي تريدين ديالنا ولي ما نحتاجوش اكثر، الا الا كنا تنقلبوا على شي عملات نادره ما كايناش بزاف. غادي نلقاوها مثلا في كوكوين ولا في اف تي اكس ولا هادوك نلقاوهم، ولا هاد هوبي او سيستين امريكان. جيت وسو عنده 1200، ça c'est énorme. Donc si on cherche des choses واخا عنده بزاف فالفوليوم عنده قليل، 1 مليار 579. اوكي، دونك ما كاينش بزاف. دونك حنا المهم ديالنا اننا اختارينا، وانا شخصيا في الاول كان عندي باينانس وكان عندي جيت. اوكي، دونك مي اختاريت انا نبقى مع بينانس وما نفتحش كونت ديالي لايف في جيت. اوكي، دونك سي سا. غادي نمشيو بينانس في المنصه ديالهم. بينونس كاينين بليزيور امور كثيره اللي كاينه كثيره الاشياء اللي كاينه في لو سيت، ولكن ما نقدروش نشوفوا هادشي كامل، ما كاينش الوقت. خصنا بليزيور فيديو، ماشي فيديو وحده باش نعرفوا هاد الامور كامله. دونك اول حاجه نشوفوا هي كيفاش نفتحوا حساب، كيفاش نفتحوا الحساب في المنصه. وصلنا لو سيت دابا. هذا لو سيت انا جينيرالمون تنديرو اون انجلي. كاين شيء مهم هو هنايا نعرفوا كيفاش نبدلوا اللغه. دونك ملي توصلوا لو سيت هنايا عندنا في الكوان هذا هنايا الزاويه العليا
يعني اليمنى ديال لو سيت كاين عندنا هنا جوج حوايج مهمين هادو، انا نبدلو اللغه وانا نبدلو العمله. اللغه on va faire le français ولا l'anglais. انا شخصيا تنديرو بالانجلي، مي درتو الفرنسي لان الحاجه لهاد الفيديو هادي الغالبيه ديال المغاربه غيستعملوا بالفرنسي. اللي ما نعرفو ربك اللي بغا يدير بالانجلي سي بون. انا شخصيا لو دومين فينانسي كله كنديرو بالانجلي. دونك الا تنديرو الانجلي كوم سا en même temps ici هاد يو اس دي on peut changer العمله ديالنا اللي غادي نافيشيو في لو سيت. اوكي حنا نديرو الدرهم المغربي الماد ام ا دي، سا سي درهم مغربي، مغرب درهم. اوكي ما ام ا دي ماروك درهم. اوكي دونك سا لو سامبول ديال الدرهم في العالم هو ام ا دي، ونختاروا ام ا دي. دونك هنا ولا عندنا ام ا دي ايسي، وهنا عندنا لونغلي ولا الفرنسي ولا داكشي. هاد الهلال هذا هادي مهمه هادي، انا غادي نبدلو غير واش بغينا ابيض ولا كحل، واش لو سيت يتبدل كوم سا على حساب لو جور ولا نوار ولا شنو الخاصيه اللي بغينا حنا. هادي ماشي امور مهمه، مي هنا عندنا دو شوز ايسي اوسي، سوا اون سونجستر اون فا شونجي اون فرونسي باش تكون سهله الشرح بالفرنساويه، سوا تنسكرير باش نفتحو كونت جديد الا ما كانش عندنا كونت. الا كان عندنا ديجا كونت فاننا نمشيو كونيكسيون. اوكي نكليكو ايسي وغادي ندخلو للكونت ديالنا. دونك هنايا s'inscrire, on va écrire s'inscrire par exemple pour ouvrir un compte. Donc là, directement, il détecte que je suis au Canada, donc il va me donner Canada. Puis après ça, je peux continuer en train de faire un compte, soit par email ou là, le mobile. Le mobile ou le numéro de téléphone portable. Donc je peux un email, on crée un password et on coche هادشي اللي كاين هنايا ونكري ان كود. فتح الحساب سهله جدا ما فيهاش كومبليكاسيون. لا سول شوز اللي كاينه هو من بعد فتح الحساب خاصك دوز سكون ابيل كي واي سي بروسيدور. سي بروسيدور ديال اوثنتيفيكاسيون باش يعرفوا شكون هو صاحب الكونت، وهذيك البروسيدور خاصك تيليشارجي فيها ان كارت ديدونتيتي، فيها التصويره وفيها دي كيستيون دي زافير كوم سا، فيها باش تعرف اش من دوله وشنو هما على حساب باش اوثنتيفيو بان لا بيرسون اللي فتحت الكونت سي فريمون لا بون بيرسون، ما يكونش الغلط ولا يكون شي واحد ينتحل الشخصيه ويفتح به الكونت ديال واحد اخر. دونك هذا في فتح الحساب. ديجا غادي نشوفوا في لو سيت ان عندنا اون بارتي لتحت هنايا اون اكسبليك كيفاش لا فيريفيكاسيون دو كونت. الا ما عرفناش كيفاش نديروها فيريفي مون كونت كي واي سي. كي واي سي هنا غيشرحوا لك كيفاش نفيريفيو. اوكي دونك كاين واحد البتيت فيديو هنا ديال 50 ثانيه كتشرح كيفاش نديروها. كاين اوسي هاد كومون كومونسي، هاد لا سيكسيون هادي مهمه بزاف، فيها كيفاش نديرو لي ديبو، كيفاش نشريو لي كريبتو، كيفاش نربحو دي زانتيري على الكونت ديالنا، نحطو الفلوس ونخليوها كيما تيقولوا دورمونت، مي اون بو غاني دي زانتيري. هنايا on peut demander une carte de crédit si elle est disponible على حسب le pays. Le Maroc, je pense pas qu'il est dans la liste des pays qui ont accès à la carte de crédit de la Binance. Et une chose importante ici, ce qu'on appelle Binance Academy. Ça, c'est les gens جداد كنصحهم باش يمشيو لهاد لو سيت هذا Binance Academy. كاينه même une application pour télécharger sur le téléphone portable وكتشرح مزيان هاد لو دومين ديال كريبتو موني، الميتافيرس، ان اف تي، تو هذا الدومين هذا كله بوكو ديكسبليكاسيون في هاد لابليكاسيون بينانس اكاديمي. دونك نرجعوا درنا تغيير اللغه، درنا تغيير العمله، درنا فتح الحساب. فتح الحساب كيف قلت كاين فيه دوز ايتاب. ليتاب الاولى اللي عملنا، ليتاب الثانيه ديال الفيريفيكاسيون هي مشروحه هنايا، اون بو الي لا فيريفيي. كيفاش نديرو الديبو ديالنا. دونك هنا ثاني كاين كومون ديبوزي دو لارجون سور بينانس، سي تري فاسيل. كاين هنا ici excusez-moi هنايا في on peut déjà voir ici gagner des je vais le trouver ici dépôt par carte. في la première ici on peut faire par carte ici on va faire ça. هنا vu qu'on a choisi la français, il nous donne déjà la France. OK en euros. OK donc on peut marquer quelle carte ou داكشي
نديرو un dépôt. Donc il y a plusieurs façons, soit نديرو par carte bancaire, on voit qu'il y a un frais ici 1,8%. Solde de compte ad cash, ça c'est en Europe on a la possibilité de transfert, ou نديرو un transfert P2P, pair to pair. Donc ça on peut faire ça, c'est une autre option. Et peer-to-peer d'un compte à un autre, d'un compte d'un particulier à un autre particulier. Donc, c'est le P2P. Donc, allez, carte de débit, de crédit débit, trading, on peut faire ça. On peut aussi envoyer de l'argent, comme on peut aussi faire un trading P2P. Ça veut dire qu'on peut acheter directement on peut acheter directement d'un utilisateur direct. Ici, on voit ici qu'on peut acheter directement des clients d'Albinance. Bla ma nشريو في le marché comme la bourse, mais غادي نشريو directement des utilisateurs. Donc, هذه هي P2P, acheter de trading P2P. Donc, هاد la première partie, c'est كيفاش نديبوزيو وكيفاش نديرو. هنا تنشوفوا نقدروا نديرو هنا نبدلوا العملة. اوكي اللي غنديرو بها الديبو. Je veux juste vous montrer ça. Ici, العملات اللي غنديرو بها الديبو كاينين كلهم هنايا. Juste vérifier واش كاين Maroc ولا لا. Le MAD كاين تما MAD. Donc on peut faire le dépôt par MAD. Je viens le voir ici. Donc on peut faire un dépôt par MAD. هنا تنشوفوا الناس اللي باغي يديروا P2P مغاربة sont ici. On peut acheter, on peut vendre le P2P, ok? Le compte P2P. Donc deuxième chose اللي كاينه هنايا هو نشوفوا لي مارشي. اشنو هما لي مارشي اللي كاينين، وهذه هي منجم ديال الانفورماسيون كاينه هنايا. انواع ديال لي مارشي كو بينونس اللي كاينين كلهم كاينين هنا. دونك انا اون شوازي سوا لي فافوري ديالنا، سوا توت لي كريبتو، مارشي سبوت، مارشي دو فيتورز، لي كونترا تيرم، وهذا غيجي المستقبل ان شاء الله ونشرحهم. دونك بهذا الفيديو الاولى هذه سي فيديو تقديميه فقط، ماشي فيديو très très approfondi. Donc هنا on voit كنشوفوا aussi كاينين de nouveaux listings. يعني عملات جديده يلا ولات في بينانس، وحنا تنشوفوها هنايا في هذا ليست. كنشوفوا اوسي كلشي بالدرهم المغربي، لاننا اختارينا اننا نديرو بالدرهم المغربي، واختارينا ان الديبو ديالنا لي زاشا ديالنا يكونوا بالدرهم المغربي، وحنا تنشوفوا الدرهم المغربي ici. اوكي يعني كلشي اللي تيكون البري كله هنا بالدرهم. اوكي خاصيه مهمه هنايا ملي تنديرو توت لي عندنا لي سو كاتيجوري اوسي. دونك ميتافيرس، جو فيديو اللي عندهم علاقه بالجو فيديو كنشوفهم هنايا، ديسنتراليزد فاينانس، انوفاسيون، يعني فان توكنز، فروق ديال كره القدم كلهم كاينين هنايا. تنشوفوا هاد الليسته ديالهم، NFT، ستوكاج، بولكادوت. دونك يا بلان لانش بول، شي حاجه جديده يلا تلانشات هاي كنقولوا هنا تنشوفوهم هنا. دونك في هاد لا ليست هادي ديال الماركت مارشي. دونك اي ابري سا كاينين دو فاسون دو تريدي. انا نعاودو نديرو بالانجليزيه باسكو انا جو لا كوني بوكو بلوس ان انجلي. تريد كاينه لا بارتي سوا القضيه اللي درنا قلنا دابا ديال converti classique. La façon, on va la cliquer celle-là, il va nous amener sur l'écran classique de trading. Ok, donc on a celui-là, on a déjà fait des choses, ou on peut aller aussi dans advanced. Donc il y a deux types de plateformes. Plateforme classique, c'est pour tout le monde, mais fait beaucoup de choses, et classique advanced, il y a plus d'options pour les traders d'expérience. Okay? Ici aussi, on parle un peu de margin, P2P, stratégie trading. Là, on a des futures, les contrats à terme, swap farming, ou des affaires comme ça, fan tokens, donc, une autre خاصية أخرى اللي غادي نديرو هنايا هي ce qu'on appelle les finances, les dérivés.
gagner des cryptos. Non, je m'excuse. On peut déposer ce qu'on appelle Binance Earn. Ça, c'est de revenus passifs. يعني بلا من investir في المارشي فإننا يمكن لنا أن déposer des cryptos dans un compte verrouillé comme exemple ici ونربحوا pour 7 jours 25% d'intérêt date pour 30 jours 11,51 وهكذا دواليك. حنا نشوفوا هاد لا ليست. دونك هاد لا ليست هادي دونك اللي كنشوف هنا لو بلوس كون ا سو AXS هاد الموني هادي الا حطينا 7 ايام فغوي ما نقدروش ناكسيديو لهاد الفلوس ديالها on va gagner 25%. Est-ce que les prochains jours quand on va la libérer est-ce que هي غادي تكون زادت ولا نقصت؟ هذا هو لو ريسك اللي غناخدو لان هي تقدر تزيد ولا تنقص. الا شفنا ici AXS épargne flexible عندنا 6%. يعني on peut retirer notre argent à tout moment 6% seulement. OK. Donc هذه خاصيه اللي باغي يربح فلوس sans trader avec le risque de marché وداكشي ديريكتومون فكاينه هاد لوبسيون هادي ديال كاين لانش بول الا بغينا يعني نشاركوا في يعني لي لونغ لانسمون جداد كاينه ici l'épargne si on veut consulter le compte ديالنا d'épargne en crypto-monnaie ou d'affaires comme ça. Donc il y a beaucoup plus de choses اللي كاينين هنا ما غاديش ندخلوا لهم بزاف. المهم هو اننا نعرفوا بان بينانس هي منصه اكبر منصه في العالم فيها السيوله فيها اوسي الامان ديال الفلوس و يعني لا بلاتفورم ديالهم تري تري سوفيستيكي ما كاينش فيها مشاكل لا ديال الكونيكسيون ولا ديال اوسي يعني لا كاليتي ديال لانفورماسيون. Comme on a vu, on peut changer يعني العملة, on change la LoRa, on peut ouvrir le compte, fermer le compte. On peut aussi choisir les produits à regarder, les marchés comme on a dit, on peut aller ici. يعني كل شيء داكشي ساهل à la portée de la main. Donc هذا un petit peu résumé ما نتمناش ندخلو. دونك هذا المرة الأولى في هذا الفيديو هذه ديال بينانس. مي إن شاء الله غادي يعني نوجد دوطخ فيديو ان شاء الله اللي غيتكلموا على خاصيات خصوصا استعمال ديال التشارتين كيفاش نتريدو من التشارتين باغ اكزومبل الا مشينا لهنايا الافونسي كيفاش نتريديو. اوكي دونك هذا اكزومبل وكيفاش نبدلوا يعني العملات وكيفاش يمكن لينا نتريديو ايسي شنو هما لي يعني لي شوز كون بو فير. اوكي دونك هادو هما الخاصيات اللي كاينين في بينانس. دونك منصه محترفه منصه سهله الاستعمال فيها الامان منصه فيها الاختيارات كثيره ديال العملات وديال الازواج ولي بير اللي تنسميهم اللي يمكن لنا نتريديو. دونك نتمنى ان شاء الله الفيديو عطاتكم نبذه موجزه un petit peu على الباينانس. Donc il a des commentaires, vous avez des commentaires, n'hésitez pas à me les laisser inchallah في القناة ça me ferait plaisir يعني نجاوبكم ان شاء الله على الأسئلة ديالكم. donc شكرا جزيلا على التتبع ديالكم هذه القناة هذه. Merci beaucoup, thank you a lot for following this channel and looking forward for you to be subscribed. So those one that didn't subscribe yet, invite them to subscribe, to like the channel, so YouTube will suggest it to the new users, new followers. الناس اللي هما ديجا متتبعين شكرا لكم جزيلا. ان شاء الله غيوصلكم الجديد وغادي نكون جديدا تحاليل تقنية مدققة لعملات كثيرة ان شاء الله. الناس اللي مازال كيف قلت في الاول فأنا أجدد دعوة لكم إن شاء الله باش تانسكراو وتشجعوا القناة. دونك شكرا جزيلا. Bon trading. Thank you and see you next time.